سلامات عنا حوالي زي خبركم من فتوات تخطاتلتي مدب سابوين تاي مسلمون كم تلمود الناس ساعة زحرنا جم حترتن وانا ونزبلنا مزيناتات حزنا لكم مسئنا نسانا مكتبا لكم نعدم فلما عند نقطاتهم ناباكم كنبل حيلتات حارة مريت قبل على تقرأي كوينات نمولع حدش من قصقاس مكيادهم تسميعهم فعنفت ما يتصبرز جمرو حادقين من قصقاس دما قلبي زي صحابه خوين الله بزرزر نملكته قداك خوونيهم عبدي صابا عبد حت قيدو آتيو زيصنحة تسفاي نقص ودرايا كم استفتح تقليص اللهم زرزرو كهلون نايوم زيو من قالو تنزكاة علتهم الدلونا كم تلمود اسكع فتصامة بمصنح كتكتاتل ونعدم بيزنس زيناتات زي تخاطب توسق حبريتها عبي موداتا بسوفيا خطرخ بيهم لايكو من شير سبسكرايب مقباري زنقوم نرستات تقرأي على أزيو عصقام كناتات بينامون عبرت سمنا مقلقال زقبرو الزعري أنا خيرهم نخقص صلو صاوعيد قريبهم زي تقلت أسرحت نياتات الريفرال هوسبيتال عيدر كابي ميازي 20 شمانتن اسكع قنبت 4 زخبر عالم لخا أنا نرستات لومي بستفلاليو تحستوتات زخبر الأوانيوم شيف كلينيك دايركتور ريفرال هوسبيتال عيدر دكتور أبرح قبرز قابهر تحكمتي مولوت أن حزوم نخوصم إذا نرستات لعلي كبل قليص اللهم عبوانبر محابر النرستات تقرأي يوخانس تسفاي بقديوم سمويات أن بقزياو تقمتات كي تتعللوم نزاعات وقال محلان مويو من تأمينهم حبرت سابون بزقبا كالقلقلو كم زقبا قليص اللهم عبز حزوان من حزب تقرأي بلعله موياون سبعون زي تملو قلقالو تأنا عبز زي طلبلو قزاه كم زلو وسيقوم حبيرهم اللهم مويا نرستات متبع خونا مقلباته هي دك سبات مترف مخوانو زقلسو دما عبز بيرو طعنا تقرأي تتكا حلافي عورا كيد سرح ما حكا من كنكنن حمومات عيته كيدي تخلايوم نرستات بمعالتو زقبرو من قصقاسم عب مقلوات سرعات عنا لعل قدا زتصاوت مخوانو زقلسو عيته كيدي حزو نرستات تقرأي عبازيو تسقام كونتات كوينام حبرت سبنا مقلقال زقبرو صعارتاته أطناخيرهم قصلو صاوعيتهم قريبهم اللهم عبزو قداي حسابهم زخابو سومايا بقديوم نرستات تقرأي عرسوما بحادقاون عوديهم حبرت سبنا مقلقال كبير واقات زخافلو لزلو مقوانو بمقلاسم نازمويا قبو قولحتا كقبرن عدلا يستفحال دقاف قبر لهم حتو كم زقربو كفلة تخايلو لهم أبي كتما أديس أبا بن بعلي جيت هاتشور دان صادق أنا نابت حتى قيد أتيو كم زنا برستنا قرالو تسفاي نقوسا ودرايا كم زي تفتحة تقليصهم تي أنصار حيلتات حارة مريت بتدقاقامي نيتقومو دمستات كسم عزة رأيم عبال اتقوجل كم زنا برزنا قرالو تسفاي نقوسا ودرايا بقرب أوان جميرو نزن صبارقهم حسابات زقوتهم حيلتات أبت حتى قيد كم زي تويو كقلت صانيهم فلايلوم عن تزوج حبريتها كم زمن أخطم تيب بقدمة مالي من النتو بزي تفلت عقل عبد حتى قيد كم زعتو استنقرلو حالا في ركب حزب سراويتا حيلتات حارة مريتم تسفاين قوسا ود رأيام لومي 4 قنبت كلتشان 10 شمانتان عامة مرتبها قصات راقز كابيت معصرت كم استفتحيو زيتا قلتsa عبزو قداي كابيت معصرت زيتا فتحة تسفاين قوسا ود رأيام بإخنات معصرتو عملكتو اسكا حزيز زخوان حبريتا كهباي تراين بوليسوون عبد حت قوزصر نمتر كم زاتو نصر حبريتا يزرقحن حلافي سيكريترات بريزيدنت جنرال تادسا ورده نبر كابي بيت معصرت تفتحهم اتا حلافي بريس سيكريترات بسونا مشات باع قصصر عجز كبابي 1 ساعة فرقان عبد حت قيد كم زعتو زفلتيوم عبز وان ابي مدبر بوليس كفله كتما حدنت كم زركب بي بي سي ابي زرغو حبريتا قليصلهم بيت صحفه بوليس زبا مقلم ناي بيت فردي معزز ورقت حزو كم زعسرو كابي بوليس ترخب حبريتا يملاختم توانزي فوز صنحه بيت مخر كلل تقراي نا بومبر ودف حزباويان حرنه تقراي دكتور دبرصين قبر ميكيل غيرو دحر مشامم دكتور دبرصين قبر ميكيل فلاماي كابيني اخيبا مصوعو تذكريوم عبت اوان اتحزي عبت حت قيدات يزنبرم حلافي سيكريترال نبر بريزيدنت جنرال تادسا ورده زخونه قبرو كحساي ان بعد دكتور دبرصين قبر ميكيل باكلات صطتا تعجبهم نمأكب عدراش كابيني غزياو ممحدار سيروم اتيم زبل
ዘደናገር ሓሳብ አንጸባሪቁ መንባሩ ዝዝከር እዩ ነዚ ድሕር ምባልዩ ድሕር ሓደ መዓልቲ ኣብ ትሕቲ ቀይዲ ከኣቱ ከም ዝኻለ ዝተገለጸ ይኹን እምበር ገብሩ ካሕሳይ ሎም መዓንቲ ኣብ ዕላው ፌስቡክ ገጹ ተፈትሐለኹ ንዝሓሰብኩም ለይ ይቕነየለይ ዝብል መልእኽቲ ኣሕሊፉሎም ሓይልታት ፋኖ ብዝተደራጀው ወተሃደራዊ ስጉምቲ ንኽልተ ከተማታት ሓራ ከም ዘውፅኡ ገሊጾም ሓይልታት ፋኖ ብዝተደራጀው ሰፊሕ ናይ ወተሃደራዊ መጥባዕቲ ኣብ ክልተ ከተማታት ዓወት ቀኒዕዎም ንሓይልታት ብልጽግና ኣደዳ ሞትን መቕሰልትን ብምግባር ነተን ከተማ ከም ዝተቆጻጸርወን እንዳተገለጹ ይርከቡ ዕጡቃት ፋኖ ሎማዓንቲ ብዘካየድዎ ሃንደበታዊ ዝተቀናጀወ ወተሃደራዊ ኦፕሬሽን ንወግዲን ንጎረንጂ ዝተብሃላ ከተማታት ኣምሓራ ካብ ሓይልታት ብልጽግናን ጸረ ኣምሓራን ዝኾነ ኣወዳድባ ሓራ ከም ዘውፅም ተቂሶም ኣለዎም ፋኖ ኣብ ቀጻሊ ተደራጁ መጥቃዕቲ ክፍኑ መደባት ከም ዝሓዘ ዝተገለጸ እንትኸውን ነፃ ዝወፃ ከተማታት ቁጥረን ክውስኹ ይክብል ፋኖ ኣብዚ ጉዳይ ኣመልኪቱ ኣብ ዝዘርግሖ መግለጺ ተቂሱሎም ንባዕሎም ሓራ መሬት እንዳበሉ ዝጽውዑ ዕጡቃት ሓይልታት ተጋሩ ማይ ጸብሪ ተቆጻጺርና ዝብል ሰፊሕ ፕሮፓጋንዳ ይርከቡ ስርዓት ብልጽግና ምውራድ ሌተናል ጀነራል ታደሰ ወረደ ምክንያት ብምግባር بشم حرا مريت وديبو أدراجوهم نزلوا حيلتات تجري قبل على تجري كوينات نخولعو من قسقس كمز جمرا أبزغنيات بصفحو حبريتاك السراج وصغني يوم أنصار تجري زي تمال كوينات نمولا وتبعو تصقم كقاتمو كمز خلز أمن السرعة بالسقنا حرا مريت بزبل ودابه زد دراجوهم حيلتات قبل على تجري كوينات كجمرهم وعبيلات تجري ننحد حدا تبالع كتداخم زعلمه حدا جا من قسقس كايدو يركبهم دحرزهم وسانتات سرعة بلصقنا حرا مريت حدا شع كوماندا مريقه حدا شع ماي صبري تقوصاصير زبل سفيحنا بروباغندا وفرندا كايدو يركبهم لما انت ازوم بحرا مريت سم زفلطو حيلتات نماي صبري حرا وصينا زبل حدش بروباغندا حيزوم قليلهم يركبهم قبل بحزب تግራይ ንምእታው ዝተፈላልይ ጻዕርታት ዝገብሩ ዘሎ እዞም ሓይልታት ማይ صبري ካመንዮም ሓራ ወጽማን ዝብል ሕቶ ግን ኣይመለሱን كم زفلت كتما ماي صبر حاويسو بركز زبولو كبابتات تصلمت ኣብ ትሕቲ ስርዓት ብልጽግና ከም ዘሎ ይፍለጥ ብርግጽ ዘብዕተ ከዘብ ዝብል ውዳበ ዝፍለጥ ኣስመላሽ ኮሚቴ እውን ኣብቲ ከባቢ ክንቀሳቀስ ይረኣዩ እቶም ሎሚ ንማይ ጸብሪ ሓራው ጺና ክብሉ ዝተረኣዩ ሓይልታት ሓራ መሬት نزبعت كذا ويخعنا حيلتات بالصقنا دم حسام ديوم نماي صبر تقوصاصيروم ابت زسمعوا زلو نايف خراز مسل بروباغندا ግልጽ خغبروم አይተራዩን ኣብ ሞዳታ ናብ ቢዝነስ ዜናታትና ከነስግራኩም ኬንያ ናይ ባዕላ ስልክን ኮምፒውተራትን መስራሕ መጀመራ ፕሬዝዳንት ተሃገር دكتور ويليام روتو قاليصوم بريزيدنت كينيا دكتور ويليام روتو هاغرو نمصا تكنولوجيات زمرح قطبان رئاسات تدالو كمزلا افليطلوم حزي دما بوغي اوشت هاغر موبايلن كمبيوترات مفراي مجمرات غلصه ات بريزيدنت از سغمتي اكال نايتي كينيا اب افريكا ماخل تكنولوجي مخانت تغبرو زلا صعر خوينو وشتاو مهرتن معباي شرف وصان مقطابه نزيغاتات سرح دمفطار زحجز يكلو غليصملهم توم بريزيدنت وسيخم artificial intelligence اب قصالي اب كينيا اب مل افريكا قطباو عبيت من حزوتات درخيت كم زخون غليصلهم بريزيدنت روتو كينيا اب تكنولوجي تغبرو زلا سفيح وفري تهاجر اب عالماو عداغا ديجيتال توداداريت كتكون يغبرا كم زلو وسيخو حابيرلهم صلابيلنا واغا نداد نبز طمت حبريتانا كنسغر كلنا هذا دفدف برميل ندادي $107 كشيت رفيدلهم برقي بتقرانيو نايت مقناس تريتات ابزر ايلو نايلو مع انت عداكم $4633 مالت ون حدا نتمي 3800 واغو بمنكاي اب عداغا علمنا كشيت وعيللهم اب عداغا كريبتوون بتمساسالي كبير نايم قناس تريتات زترين تخون بيتكوين تحت 8 شح خوينو امسيلو بخلتا ميتاوي اب مقناس زتري بيتكوين $79,970 يشيت كنزلو تغليصلهم خلتا نطبي شومون تميتاوي كقناس زتجدد ايثيريوم تخون نابك $3,265 ورد
ተገዲዱ እዩ ተመን ሸርፍ ወፃኢ ኢትዮጵያ ሕዝውን ብዘይ ዝኾነ ለውጢ ዝቐጸለ እንትኸውን $1 ብ154.8 ብር እንዳተዓደገ ብ157.9 ብር እንዳተሸጠ ይርከብ